السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله غادي نمشيو لي كوز ديال التوكسي. كاين ريفريجيراسيون اونتر بوز ترو لون، يعني تبريد في الثلاجة لمدة طويلة. كاسي لي زو سون سو لافي لي مان، أنا تلف درت سو غسحوها سون سو لافي لي مان، يعني كسر البيض بدون غسل اليدين. لانسبيكت لو 5 ام إلي 7 برانسيب دو اتش اس بي، يعني ضرورة وجود ال 5 ام والمناهج السبعة. غيست دو طابل كونتاميني، يعني كتبقى الطبلة مسخة من أسباب ديال التسمم. بيسكو لي 5 ام، يعني كاين الميليو، المكان، ماتيغ بروميير، المواد الأولية، ماتيريال، الآلات، ميثود، الطريقة. خامسا الماء دوفر. الأسئلة اللي يمكن تحطو في لافان ديال الموديول ولا في الباساج، يقدر يتحطو من هادو، حيت يقولوا لك اشنو هي، كيعطوك هاد الحروف كيقول لك اشنو هما المعنى ديالهم. بحال شنو هي مية، هي مرضي، يعني مرض انفيكسيون، عدوى اليمونتير غذائيه كوليكتيف جماعيه. توكسي انفيكسيون اليمونتير كوليكتيف، يعني تسمم غذاء معدي غذائي جماعي. دي ال سي دات ليميت كونسوماسيون، يعني تاريخ انتهاء الصلاحيه. يو اتش تي الترا او تمبيراتور، هذه كتكون في لومبالاج ديال الحليب. فيرست ان فيرست اوت، يعني في ستوكاج. كدير الحاجه، يعني كدير الحاجه القديمه هي الاولى والجديده كتخليها هي الاخرى. دي ال او دات ليميت يوتيليزاسيون اوبتيمال، يعني بحال دات ليميت كونسوماسيون. اش سي سي بي اثر اناليز كنترول كريتيكال كنترول بوين. هنا بي او بي اس بروميير اونتري بروميير سورتي. هذه بحال first in first out. Quelle méthode utiliser pour établir une fiche de stock؟ هنا شنو هما المراحل باش يبان نقادو ستوك؟ كنديرو first in first out، ولا بالفرنسي première entrée première sortie. هنا hygiène corporelle individuelle، يعني النظافة ديال الجسم الفردية. التشريع l'hygiène corporelle générale permanente، يعني النظافة العامة للجسم الدائمة. خص يعني مان توجور بروبر، اونغل، كور، اي بروسي. لو فيرني ا اونغل سي انتردي، يعني خاص اليدين يكونوا منقيين، الضفار خصهم يكونوا محيدين. هذاك يعني خصهم يكونوا قص الاظافر. وبالنسبه للبنات الصباغه خصهم يحيدوها، ممنوع. لي دي شاسور دو ترافاي كونفورتابل اي انتي ديريبون، يعني خاص يكون صباط مريح ويكون ما كيصلقش. سو سوينيزمون لي ما اون ريفونو، يعني خاص تجي من الطواليت خاص تغسل يديك. Obligation de surveillance médicale pour les personnels consiste en une visite médicale obligatoire، يعني التزام بالإشراف الطبي على الموظفين، يعني خاص يكون الفحص إلزامي. لونداج، يعني في التوظيف ولا في كل عام. ابخي انا اغي يعني ملي كتوقف على العمل بسبب مرض ولا بسبب عدوى، او وملي الواحد كيقعد يتشافى، يعني هو مثلا ما ريحش 6 شهور في الدار، يعني باش ياخذ العلاج خصو ضروري يمشي عند الطبيب الا بيبدا الخدمه. ليفيتمون، le pâtissier doit porter la tenue du métier qui est composée de veste blanche، يعني فستان ديال الخدمه، كول اوفيسي، الكل كيكون طالع، تور دوكو، داك الفولار اللي كيكون ورا الركبه، دوبل بوطوناج، هذه بالنسبه لا فيست. بونطالون بيي دو بول، يعني السروال، توك بلونش باس، باس او ان كالور، يعني كالو، يعني هذا التوك، يعني خصو يكون حيت كان الطوق ديال اللي شاف كان الطوق ديال الكومي، يعني خصو داك الطوق القصير. طابلي افيك بافيت،
يعني الطابلية، يعني وهاد الصباط ديال الخدمة والطرشون لل... باش يهز إلا كانت شي حاجة سخونة ولا إلا بغا يمسح يديه. بوركوا بورتي اون توني دو ترافاي، علاش كنشرو التوني ديال الخدمة؟ Il s'agit d'une question d'hygiène et aussi de sécurité au travail. Le sert à éviter de s'essuyer les cheveux qui tombent et aussi d'éviter les brûlures. يعني كنلبسو، يعني كنديرو التوني ديال الخدمة. علاش؟ باش هذاك الاوساخ، يعني هذه بالنسبه للطبليه باش ما يتوسخ لينا الكتبه الرئيسيه. لي شيفو كي باش ما الشعر، يعني بالنسبه للطوك خصو يكون ضروري. وباش نتجنبوا الحريق بالنسبه للطورشون اللي كان ينهزو به شي حاجه سخونه ولا ديك الليكا. سيتي شاك إليمون دو لا توني دو ترافاي اي لور رول، يعني الدور ديال كل حاجه. كان كالو والطوك، يعني امبيش لا شوت دي شيفو دون لا بريباراسيون، باش ما يطيحش الشعر في ليبراسيون. يعني هذا بالنسبه للشابو اللي كنلبسو. فيست اي بونطالون اون كوتون ابسورب لا ترانسبيراسيون، يعني يعني قال لي كيحيد يعني كيمتص العرق، حيت الا لبسنا ديال النيلون ما عادش يخلينا نخدمو في راحتنا. طابلي اون كوتون بروتيج لا توني، يحمي التوني. هنا شوستور دو سيكوريتي، يعني هذا باش ما نزلقو، ولا المهم يكون مأمن ومش ما نزلقو.